يابا السلام عليكم، شلونهم الغوالي؟ ان شاء الله زينين. اليوم موضوعنا عن منو؟ اليوم موضوعنا عن طيبة حسن. شباب ايش قلت لكم انا قبل شهر؟ قلت لكم طيبة حسن راح تنزع الحجاب والايام الجايه راح تكشف لكم اياها، وفعلا الايام هاي هي كشفتها. هني يعني شنو؟ يعني طيبة حسن سلم لي نزعت الحجاب، يعني صارت مثل منو؟ مثل خويتنا بالله ارجوان، يعني نزعنا الحجاب واحده ورا الاخر. طيبة حسن كانت تقول انا ما انزل حجاب وما ادري شنو، حجاب يصير سعادتي، والله احنا تقريبا مصدقينها. وكانت تقول اذا انزل الحجاب ربي راح يغضب علي وهاي الدنيا ما باغي. قال له تي كانت تضحك بعقولنا، شو هاي ورا 3 اشهر ما ادري شهرين سلم لي الحجاب راح. شنو الفتيله عمي؟ خلينا نشوف هذا الفيديو مال طيبة حسن. بالله جايز شلونكم؟ تعال مطبخ اندومي لول بجائز. تعالوا خلينا نطبخ السوية. بالبداية شغلوا من النار. اقول لك طيبة شنو انت لابسه الحجاب على حجه محملة نمانية؟ شو هذا حتى مو حجاب. يعني تقول لي يا شباب، يعني هاي تقول لكم او بتقرب لكم انه انا راح انزل الحجاب مبينه ذيك وين. يعني بربي شلون اكو وحده تلبس الحجاب هيجي خوب على هيجي فد مره انزعي وهاي بس هي شنو شويه شويه يوم ورا يوم تنزع شويه من الحجاب، اخير شيء الا ما تنزع كل الحجاب. طبعا انا راسلت طيبة حسن وقلت لها طيبة بربي راح تنزعين الحجاب لو لا؟ الصراحه احكي. المهم انا قلت يجوز راح تقول لي لا ما انزعها او شنو هالكلام، بس من جهه عقلي قال لي 100% راح تقول لك راح انزع، لان فيديوهات اللي جاي تنزلهن شو شوي شويه جاي ترمي الحجاب بيهن. فالمهم ورا ما راسلتها يمكن ورا نص ساعه او ورا ساعه ردت لي وجوابها كان صادم حرفيا، بس يعني ما صدمت حيل حيل لانه متوقع منها راح تنزع الحجاب. المهم راح اشوفكم المحادثه من راسلتها وقلت لها راح تنزعين الحجاب لو لا. بالبدايه قلت لها ها طيبه شلونك؟ اقول لك طيبه بربش قولي لي الحجاب راح تنزعينه لو لا؟ المهم انا قلت 1000000% راح تنزعينه. فهي ايش ردت لي؟ ردت لي ايه مثل ما تشوفون هي قالت راح انزعه. ولا يجيني واحد بالتعليقات يقول لي فبركه وما ادري شنو، لان هذا قدامك فيديو وانا قلت له وقالت ايه راح انزعه. فصدق يا حبيبي انه طيبه راح تنزع الحجاب. والله خلونا نرجع شوي لي ورا، تقريبا قبل شهر او شهر ونص هيجي هنا طيبه كانت تصعد جيستات وكانت ترند بالتيك توك وبثها كان عالي، تقريبا يتراوح ما بين من 4000 الى 8000. كانت تقول ما انزع الحجاب، وعقيل سالها وقال لها هم راح يجي يوم وتنزعين الحجاب؟ ردت له وقالت له مستحيل ما راح يجي يوم وانزع الحجاب. المهم شوفوا لي هذا الفيديو مالها. سؤال، هم ناوية تذبين الحجاب؟ هنا عقيل سألها قال لها هم ناوية تذبين الحجاب؟ شو بالله خلينا نشوف ردها. لا. ايه صح ما تنزعه. طيب شنو انت قلتي لا؟ شو الحجاب راح سلم لي، انت قلتي ما نزع. شنو طيبة تضحكين علينا لو شنو السالفة عمي؟ ايش بيش انت طيبة؟ وقلتي لا ما نزعه، شو اليوم نزعتيه؟ حجابي ترى سعادتي. ترى سعادتي. لا طيبة انت غلطانة، مو حجاب سر سعادتك، العكس عيني حجابك سر تفاعلك. شي والله لان من بديت تطفين شوي شوية بديت تنزعين الحجاب. بالبداية قولي حجابي سر تفاعلي يا عيني. بدون حجابي شنو؟ راح ابكي. لا والله تبكين؟ ها متأكدة؟ والله من البداية عرفتش بالسوالف تبكين. ايه صحيح، شو ما بكيتي؟ مو قلتي راح ابكي؟ شو تضحكين ومكيفة الابتسامة شاقة وجهك؟ راح انقهر. انت تنقهرين على مود تنزعين الحجاب؟ مستحيل، انت بالعكس كيفين على مود تنزعين الحجاب لان تفاعلك راح يعلق قبل فول هيجي. يعني هسه بهذا وقتنا الصراحه الحجاب صار بالتفاعل، اي وحده تنزع الحجاب حجي قبل تفاعلها فول قبل يفول هيجي. اما اذا تظلين لابسه الحجاب وساتره نفسك ما حد يباوعلك ولا حد يهتم لك. والله واقعنا هذا. ربي راح يغضب مني. خراب ان هذا القصد قد مليان كذب. كملي. هي ما باقيه بس الجنه باقيه. خراب انه بابا شلون تحكي كله بالجنه وربي راح يغضب عليها. والله مكاره هاي من البدايه استغلتها بس كذب بكذب، تكذب على الناس على اساس مؤمنه وهاي وما انزع الحجاب وما تحكي كله بالجنه على مود الناس بالبدايه تمدحها وتقول هاي البنيه يعني مختلفه عن باقي المشاهير، بس العكس كله كذب بكذب. لان هذا كل اللي حكته خلته وراها نزعت هسه الحجاب وقامت تسوي عمليات تجميل، وبعد الله يستر من الجاي ايش راح تسوي. عافية عندك مبدأ يخبر يا مبدأ يا صخام. شوفوا قلت لكم اني تحكي هيجي على مود الناس تمدحها وهاي، وهذا اول واحد بس حشت الحكايتين ضحكت بعقله وقالت له ما انزع الحجاب وما ادري شنو من هالسوالف التعبانه والسوالف المليئه بالكذب قبل مدحها. شوفوا قلت لكم سولف يجي على مود تقنع الناس انه اني مؤمنه وهاي، على مود شويه تسلط الاضواء عليها وبعدين بالاخير تنزع الحجاب. المهم ولهنا نكون وصلنا لنهايه الفيديو اليوم. لا تنسون تخلوا لايك واشتراك، واحبكم واشوفكم بالفيديو الجاي وباي.